الا تبعت هذا ال programme ظهرك غادي يتبدل 180 درجه. اول exercice غادي نبداو به هو ال pull-over. علاش؟ اننا كنسخنوا ظهرنا مزيان وكيكون مهيئ ال programme ديالنا. كنحاول نشد بحال هكا، position بحال هكا، يدي كيبقاو fixés، كنحاول نطلق مزيان وكنشد عندي اللور، كنطلق مزيان وكنشد عندي اللور. ثاني exercice غادي نبداو به هو tirage en avant مضيق. donc كنشد بحال هكا، l'essentiel انني من هبط كنفليكسي مزيان العضله، نطلق بشوية ما نخليهاش تطلقني وكنشد عندي اللور. دابا غندوزو لل troisième exercice اللي هو rowing. اول حاجة كندير هي انني كنقاد هادي على حسب الطول ديالي باش ظهري تيرا مزيان. كنقاد الكرسي ديالي، ال poids ماشي مهم انه يكون ثقيل. كنحاول نشد من الفوق، كنخرج la fesse ديالي، ظهري كيبقى لاصق، كنحاول نطلق مزيان ونشد عندي اللور، نطلق مزيان ونشد عندي اللور. دابا غندوزو ل quatrième exercice، غادي نخدمو tirage ولكن غنخدمها واسعه. كنحاول انني نقاد position ديالي، ظهري لاصق وكنحاول نشد عندي اللور، كنطلق بشويه، كنشد اللور وكنطلق بشويه. دابا غندوزو هاد l'exercice اللي كيخدم لينا كتافنا اللور وحتى ال trapèze. كنحاول نشد اللور ونطلق شوية ونبقى مكونسونطري. اخر exercice اللي غادي نخدمو اللي يخدم لنا lombaires، كنحاول نتيري مزيان اللور وكنرجع كامل، كنبقى حاول نبقى لاصق la fesse ديالي اللور ما نحركهاش وكنرجع كامل. voilà.